الخدمة ما شاء الله. هادو كنا دوزناهم حتى ل 600 درهم. اليوم شحال امينه؟ 300 درهم، 6000 ريال من 600. البنات واعر هذا الموديل، رشمه جديدة وزواقه جديدة اخرى البنات، وتا هي غيصدمكم الثمن ديالها. حتى هي البنات من 500 و 600 درهم. شحال امينه اليوم؟ 300. وجلابه ديال التنبات مع هذا اللون كي جات ما شاء الله. راه الموديل البنات موديل واعر هذا ما شاء الله. شوفوا معايا deux pièces البنات، شي عروسه ان شاء الله. لبس معايا البنات هاد deux pièces كي جات ما شاء ديالو ما شاء الله بالخرطه البنات. قول لهم الثمن 300 درهم، تستاهلوا ما شاء الله. شوف هذا واحد القفطان البنات، هذا الموديل ما شاء الله واعر. متابعي قناة العثمانيات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. فيديو جديد ونهار جديد كيف ما كتشوفوا. رجعت بكم اليوم المحل امينه، شحال هذه ما صورنا. اليوم ان شاء الله كاينه واحد التشكيلة رائعة، وان شاء الله اليوم جلابه البنات بثمن جد مناسب كيف ما ولفاتنا امينه ان شاء الله. جلابه اليوم ابتداء من 300 درهم، وجلابه ديال 600 درهم. وتخيلوا معايا 600 درهم ل 300 درهم. غير تابعونا من الاول حتى الاخر. الناس المهم كنقول لكم انا نتوما اصحاب القناة مرحبا بكم، عارفين المحل فين كاين. الناس جداد المحل كيتواجد في عين حروده. دابا حنا غنقولوا كازا ولا نقولوا المحمدية؟ ما بين كازا والمحمديه حنا في عين حروده، راه باين نعت. غير الشارع البنات اللي فيه الشوايه معروفة في 17، الشارع اللي فيه الشوايه راه امينه en face معاه. انا غنحاول نخلي لكم ان شاء الله الطريق في الاخر، يعني من الدخلة ديال l'autoroute على حساب عين حروده. المحل كيحلو طيلة الاسبوع، كترسل لجميع المدن وحتى خارج المغرب. وقبل ما نبدا غنشكر بزاف بزاف المتابعين ديالي على التفاعل البارح والدعاء ديالكم للصديقه ديالي، شكرا لكم بزاف. وكل بزاف ديال البنات والناس كيكتبوا لي حتى انا مريضه بالسرطان، الله يشافيكم ويشافي كل ما هو مريض باي مرض، كل ما هو كيتالم في هذه الساعة هذه، وكل ما هما كيتالموا الناس اللي حاضين المريض كيتالموا حتى هما على المريض حتى هما، الله يخفف عليهم يا ربي. كل ما هو في المراحل الاخرى حتى هو كذلك الله يخفف عليه. شكرا لكم بزاف بزاف. التعاليق بزاف ما قديتش نجاوبكم كلكم، غنجاوبكم دابا غنقول اللهم امين يا رب العالمين، شافينا وشافي جميع مرضانا المسلمين يا ربي. وشكرا لكم بزاف ومزيد من الدعوات ديالكم، الله يجازيكم بخير. والحمد لله على كل حال، حنا ما عندنا ما نقولوا من غير الحمد لله الحمد لله والحمد لله، والمؤمن مصاب. اللهم لك الحمد. ونبداو على بركة الله. اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى، باش نتوما ان شاء الله تذكروا تصليو على النبي وحنا يبارك لنا الله في la vidéo ديالنا. ونبداو ان شاء الله على بركة الله. والتشكيله كيف ما قلت لكم البنات رائعة اليوم، غيخليوكم معايا من الاول حتى الاخر، و like و partage باش يكون تفاعل في الفيديو، والله يجازيكم بخير. كي دايرة؟ لاباس عليك؟ بخير؟ امورك مزيان؟ كلشي على خير؟ غبورات هادو راه كانت السلعة موجودة، راه غير كان الوقت البنات، راكم كتعرفوا يعني باش التصوير وهذا راه ما شاء الله. اليوم اللي كتاب ان شاء الله والوقت اللي جا الخير ينفع ياك. الناس اللي كيقولوا لي تعطلتي علينا سمحوا لي بزاف، راه غير الظروف. اي امينه كتقولي راه بزاف كيقول لي عافاك امتى غتصوري امتى غتصوري. تبارك الله اليوم الخير موجود، وكذلك الثمن غيخليوكم معنا. ونبداو على بركة الله. كي دايرة وصال؟ لاباس عليك؟ بخير. غنبداو ان شاء الله باول موديل البنات، وهذا الموديل اللي كان داز ما شاء الله واللي كان دار ضجه. شوفوا معايا الموديل ديال السفيفه بالكريب المزيانه البنات، كريب coréenne، ال crêpe المزيانه البنات وبالسفيفه. شوفوا معايا الخدمة ما شاء الله. هادو كنا دوزناهم حتى ل 600 درهم. اليوم شحال امينه؟ 300 درهم، 6000 ريال. من 600 درهم ل 6000 ريال هاد الجلابه البنات. وعندنا فيها تقريبا بياسات اللي غادي تشوفوا، ماشي غير لون واحد. عندنا اللون اللي لابسه وصال، عندنا هاد ال marron هذا، شوفوا معايا البنات، وعندنا اللون اللي كان دار ضجه، اييه قلنا الخضر وال marron. كاينين بجوج الوان، جوج كاين هاد اللون مغلوق وبهذا اللون مفتوح ما شاء الله. هادو كانت خدمت فيهم امينه واحد العدد كبير ما شاء الله، وتباعوا. قالت لك دابا بقاو هاد البياسات cadeau للمتابعات. احسن cadeau في الصراحة، ماشي بقاو صراحة. هادي يلاه وجدات، حتى هادي تقريبا، هادي يلاه وجدات، هادو سميتو يلاه وجدوا، ولكن يستاهلوا ياك. خدمة بياسات جداد في ثمن الصول ما شاء الله. شوف هادو يستاهلوا المتتبعين ديال العثمانيات. مرحبا. بالنسبة للمقاسات امينه ديال هاد الجليليبات اللي بغاتهم، كتلبس médium large، وبالنسبة لهادو كيلبسوا حتى 3 X large. حتى 3 X large البنات. جليلبات ب 300 درهم بدل 600 درهم، ثمن يستحيل تلقاوه. شوفوا الخدمة، الكميمات كذلك والفصاله. شوفوا الفصاله ال évasé ديال الجلابه ما شاء الله. اول هميزه واول cadeau، هذه اللي هزه امينه وهذه اللي هزه وصال مخزنين، واللي لابسه وصال ال évasé. يلا مرحبا. اللي كتبت ليها شي حاجة دير لهم هكا باش يبان لهم اللون الاخر. اللي بانت ليها شي حاجة وعجبتها دير لها screen وسارعوا البنات. هذا الشيء راه عندنا 4 البياسات ب 300 درهم، 4 ديال السيدات اللي غادي يستافدوا، وباقي الهميزات ان شاء الله. ان شاء الله. جلابه اخرى البنات وتا هي غيصدمكم الثمن ديالها، حتى هي البنات من 500 و 600 درهم. شحال امينه اليوم؟ 300 درهم البنات. شوفوا جلابه ديال 300 درهم. اولا الكريب ما شاء الله. شوفوا الكريب الطريزه البنات، هادو ماشي solde، هادو جداد وبثمن ال solde، cadeau للمتابعات. شوفوا ما شاء الله دارتها في صاله مخزنيه. دوري وصال، ها انتم شوفوا ما شاء الله في صاله مخزنيه، فتيحات في الجناب، طريزه وال style زوين. هذا ديك النهار ملي جيت لعند امينه قلت لها هذا الموديل زوين عجبني، ال style ديال ديك الطريزه كبير وهذا فن ما شاء الله. وكانوا فيها الالوان البنات راه تباعوا قبل التصوير، بقاو دابا جوج تلوينات، بقى هذا اللوين هذا ال orange هذا، وبقى ال bleu roi ديالها. شوفوا ما شاء الله راه كانت فيها تلوينه كاملة قبل ما نصوروا تباعوا. والثمن امينه 300 درهم. المقاسات شحال تتلبس هاد الزرقاء؟ 3 XL تما standard، هادو يلبسوا حتى ل 3 XL، من ال médium حتى ل 3 XL تبارك الله. يجيوهم ما شاء الله. و300 درهم غير اللي ما بغاش يلبس. شوفوا معايا امينه تحطيم الاسعار ما كاينش. اخرى البنات حتى هي، وتا هي ثمن ما شاء الله. اليوم امينه برعاتكم جلابه اخرى البنات، هادو على الاقل 400 درهم، 450، 500 درهم. هادو حتى هي شحال امينه؟ 300 درهم. شوفوا الجلابه مخدومة بالطرز، حتى هي مخدومة بالصم، الكريب كذلك، طريزه في الكميمات. هذه فصاله ال évasé، فتيحه في الجنيبات بهاد فتاحي في الجناب بهاد الفصاله هذه كيف ما كتشوفوا ما شاء الله. المقاس ديالها امينه تلبس médium large، تلبس ال médium large. ال medium large شنو كنقولوا؟ 27 حتى 29 البنات. بالنسبة للمتابعات الجداد ديالي من هنا كنعبروا، كتعبري من هنا لهنايا بالسنتيم وكتعرفي شحال عندك، عبري جلابتك ولا قفطانك. هذه عندنا فيها الالوان، لا غير لون واحد، هذه غير لون واحد وزواقه وحده، بقات حبه وحده تصولدات 300 درهم، وباقيين هميزات. غنخليوكم معنا البنات les likes. الله يحفظك امينه اختي. جلابه اخرى البنات شوفوا معايا اثمنه اليوم ولا في الخيال، حتى هي نفس الشيء بالطرز. الكريب البنات شوفوا معايا طريزه هنا الخدمة. دابا بقوة ما انا فرحانة بالثمن راه ما تنركزش لكم البنات بزاف. شوفوا الخدمة ها انتم نقرب لكم، اييه ما شاء الله. جليلبات امينه وصال، فتيحات. هذه مخزنيه، هذه تلبسها امينه 3 XL. ديري وصال هكا شو 3 XL تلبس هاد الجلابه هذه، وتا هي 300 درهم، 6000 ريال. اليوم امينه تهلات فيكم. باقا شي جلابه اخرى ب 300 درهم، هادشي كله ان شاء الله اليوم من 300 350، هذا اللي 350 ماشي كلشي 300 ان شاء الله. مرحبا بهم. يلاه الله يعطيك الخير. اليوم نايضه البنات في عين حروده، سارعوا البنات les likes و partage باش يكون تفاعل في الفيديو ان شاء الله، وما تنسونيش بالدعوات الله يجازيكم بخير. بنات جلابه اخرى وتا هي 300 درهم. شوفوا الجلابه مخزنيه ما شاء الله، طريزات البنات في الكميمات. شوفوا طريزه في الكميمات، والطريزه هنايا style عاوتاني مغاير، الفتيحه الكريب دائما. هنايا ما كاينش العقيدات، كاينه هاد ال gourmette باش يبان لكم عن قرب. اييه الكتيفات طايحين لانها taille كبيرة تنظن. شوف تلبس 3 XL، وبالنسبة حتى لل double تلبسها لانها مخزانيه. والجلابه المخزانيه شحال ما كتجي هكا كيف ما جات الوصال عريضة كتجي هماويه في اللبس ديالها، حتى هي 300 درهم. شوفوا جلابه اخرى معايا البنات، هاد الجلابه حتى هي يعني هادو ما شاء الله اليوم جلالب ما يمكنش تلقاوهم في اي بلاصة بهذا الثمن ديال 300 درهم. هذه حتى هي البنات 300 درهم. شوفوا الخدمة، الشوشه والكريب، الكريب البنات الخدمة هذه حتى هي مخزانيه، فتيحات في الجناب والشوشه يا لاله. شوفوا جليليبه 6000 ريال ما شاء الله، يعني جلابه دياريه. هادو من اقل من 500 درهم، معروف الثمن ديالهم. امينه اليوم دقدقات الثمن. شوف ما شاء الله، هانتوما تقربوا الخدمة. اييه شتو نفس الخدمة الشوشه. اييه في جوج تلوينات، عندنا هذا الموف المغلوق وهذا الموف، جوج تلوينات البنات. بالنسبة للمقاسات شنو يلبسوا؟ حتى هما يلبسوا standard، بحال يلبسوا حتى من ال médium حتى ل 3 XL. حتى ل 3 XL غادي تلبسي جليليبه ب 300 درهم، جوج تلوينات ما شاء الله. نشوفوا عاوتاني هميزه اخرى البنات، les likes. جلابه اخرى البنات حتى هي ما شاء الله، وتا هي 300 درهم. كنسبق لكم الثمن باش نحمسكم باش تسكرينيو. هذه حتى هي البنات كنا دوزناهم ماشي ب 400 درهم كنا دوزناهم. دابا ما شاء الله امينه ملي كتخدم واحد الموديل بزاف وكتخدم فيه، في الاخر كتليكيدي كتقول لك خلي الناس تستافد. ما شاء الله هادو ماشي بقاو البنات، هادو تخدموا ب 300 حيت خدمتي فيهم العدد. امينه خدمت فيهم العدد، ملي كتخدمي العدد كيتنقص الثمن الثوب، ملي كتدفعي الخياطة كينقص عليك الخياط حتى هو، يعني كتطلع لك البياسه كتنقص. واش انت كتنقصي ما شاء الله عليك. امينه كتقول لك شوفي انا نربح غير شوية ونبيع بزاف. الله يسخر الله يسخر. شوفوا ما شاء الله الخدمة هذه كانت لقات اقبال هذا الموديل هذا. هانتوما الكتيفات مخزنيين. هذا ال crêpe de face، هذا crêpe de face البنات، جلابه crêpe de face بهذه الخدمة و300 درهم. هانتوما ما شاء الله. نشوفوا اللوينات هذه راه فيها الكمية. اللون اللي لابسه وصال داك ال vert او بالموف، هذا ال mauve، mauve اخر البنات. هذه عائلة الموفات اليوم، عائلة الموف. هذا تا هو فن، هذا بالبوردو شفتوا، يعني هذاك ال dégradé ولا حيت de face. زيدين اللون الاخر. هانتوما شوفوا هذا اللون هذا ال orange في ال orange اللي على حسب اللون ديال الثوب. هذا ال noir ولا ال gris؟ ال gris noir، ال gris noir هذا، يعني داك ال rose ومخدوم بال gris. شوفوا ما شاء الله فيها العدد هذه تبارك الله 300 درهم البنات، كلشي غادي يلبس ما شاء الله. شوفوا الاخضر ديالها كيفاش جا تيحمق. ومازال هادو صافي، هذيك مبيوعه. هذه مبيوعه مبيوعه، رديها لتم، خليها لمولاتها الله يسخر ليها. وها هما اللوينات البنات ما شاء الله. عزلوا واختاروا وديروا screen. وبالنسبة للمقاسات كاين حتى standard، كيلبسوا حتى 3 XL، كيلبسوا حتى 3 XL. كنتي كتلبسي ال L غتجي، كنتي كتلبسي double XL غتجي، كنتي كتلبسي ال XL غادي تجيك. ديروا screen البنات ومرحبا بكم. 300 درهم البنات، سارعوا. جلابه اخرى البنات اليوم، جليلبات كيحمقوا دائما double face. شوفوا جليلبه كي دايرة ما شاء الله، الثوب بوحدو باين حريري. موديل هذا collection جديدة، هذا من ال collection جديدة ديال امينه اللي تخدمات هكا بالعين عقده. هذه التاج، التاج شوفوا معايا كميمات حتى هما بالتاج، والثوب double face ما شاء الله. فصاله هذه ال évasé، يعني كتخدمي جوج ديال الموديلات، اللي بغات ال évasé مرحبا، واللي بغات المخزنيه كذلك. جلابه رائعة، وهذه فيها لوينات خطيرين. اول لون هو هذا، نشوفوا الالوان. شوفوا ما شاء الله ال rose ديالها بالمرت، هذا عاوتاني اخضر. شوفوا ال marron كي جا ما شاء الله. غير بشوية امينه باش يديروا screen ويشوفوا ما شاء الله. هانتوما الشيبي ديالها بعد باش يبان لكم. شوفوا ال rose بال vert eau كي جا حتى هو ما شاء الله. شفتوا قرب هاد الاخضر راه تقالينا امينه. شوف علقيو ما وصال حيت تقالين. البوردو شوفوا معايا، والبوردو العشاق ال bordeaux، ال mauve. نتوما الالوان انا تنقرب باش يبان لكم. شفتوا اللوينات ما شاء الله. والثمن امينه 350 درهم، 350 درهم البنات. جليلبات top، وهادو ثمنهم ماشي 350، هادو ثمنهم في السوق امينه ولا بغيتي تبيعيه 600 درهم، 500 درهم، 350. بالنسبة للمقاسات فيهم مقاسات، يعني شنو؟ من 27 حتى ل 31، من 27 حتى ل 31 في الربع ديال الصدر. هادو كلهم درتيهم évasé ماشي مخزانيه. هادو اي لون عجبك غير دير له screen وشوفي la taille ديالك وشوفي مع امينه في الواتساب. غير الصبر غادي تجاوب كلشي ان شاء الله. ومرحبا. اللي لابسه وصال بالضبط، اللي لابسه وصال تلبس médium large ما شاء الله. فن اخرى البنات شوفوا معايا ما شاء الله كيفاش جات هذه، حتى هي من ال collection جديدة. شوفوا طريزه. اللون في اللون، العشاق اللون في اللون، جلابه اللون في اللون ما تتموتش ما شاء الله. هذه رشيمات جداد صوبتهم لنا امينه، مخدومة هنايا بالبرشمان، غير الزواقه البنات اللي بالايد بالبرشمان. شوفوا ما شاء الله الفصاله ال évasée هذه العادية، فتيحات في الجناب. شو la coupe تبارك الله كيفاش جات. بالنسبة لهذه اللي لابسه وصال اش من مقاس؟ تلبس حتى 30 في الصدر، حتى 30 في الربع ديال الصدر. شوفوا البنات الاسود ديالها كيفاش جا ما شاء الله. الكريب كيبغي يكون كل ما كان شوية زواف، حيت طايح كيطيح على الجسم، يعني كما تلبسوه يجيها. لا شوفوا الكحل ديالها، اللون في اللون، جلابه كحلة ما شاء الله. دائما كل فيديو كنشوف جلابه كحلة كنقول لكم اي مرة مغربية خصكم عندها جلابه في بلاكار كحلة. هانتوما ال rose ما شاء الله حتى هو كيفاش جا، هو على الفوشيا ما شاء الله. وهذا اللوين الموف حتى هو تبارك الله، حتى هادو دارت فيهم تلوينه لانها طرزه جديدة، وفيها ال orange كذلك. ال orange بالنسبة للمقاسات قلنا من 30 حتى 27 حتى 32، من 27 حتى 32. هي انا ما كرهتش الصراحة كل لون تقولي لهم شنو يلبس، باش انت هي اللي بغاتو غير تقول لك بغيت هادي بلا. انت ملي كتقولوا لي دابا البنات بغاو كنعبر لهم، كتعطيني عبارة كنعبر لها كندير واش غتجيها ولا ما تجيهاش. ما شاء الله 350 البنات، 400، هادو 400 درهم، هادو 400 درهم تا هما البنات ديال 600 وديال الكثر كاع هادو 400 درهم ما شاء الله. نشوفوا موديل اخر دابا اخرى البنات، واعر هذا الموديل، رشمه جديدة وزواقه جديدة، وتا الثمن البنات خطير الثمن ما شاء الله. شوف انا نقول لكم الثمن حيت غيصدمكم الثمن في هذه الجلابه هذه. قربي ليا وصال باش يشوفوا الخدمة. هذه زواقه، الزواقات اللي كيكونوا جداد كنركز لكم عليهم البنات. شوف الطريزه كيفاش دايرة متقونه ما شاء الله، يعني كتشوفوا معايا هاد التفاصيل. هنايا في بلاصة العقيدة دارت هاد ال X هادي على هاد الشكل، شفتوا؟ درتي هاد الطريزه هنا في الكتف حتى هي جات غزاله ما شاء الله. شوفوا معايا هادو تبارك الله تباعوا قبل ما نصوروهم. شوفوا الالوان، هاد اللون وبقى فيهم الشيبي ياك والبوردو، ثلاثة الوان راه كانت فيهم تشكيله ما شاء الله، وقبل ما يتصوروا تباعوا. الثمن تباعوا عند المتتبعين الغزالين ديال العثمانية الله يحفظك. كنتي درتي غير live واقيلا في الانستغرام من عندكم كيقولوا عافاك صوري لينا غير من المحل صورتي لهم، صورنا لهم بالماركه حيت تعطلنا عليهم، تعطلنا. ولكن ما شاء الله ما بغيتش نكثر لكم البلدي بزاف، عرفتوا علاش؟ لان بزاف كيقولوا لي مشينا ما لقيناش، فلهاد هاد الايام ركزت لكم على البلدي باش كلشي يستافد، كلشي يلبس تكشيطه، كلشي يلبس القفطان، كلشي يلبس الجلابه. الثمن 400 درهم هاد الجلابه البنات، هادو ثمنهم راه من 600 درهم ما تاخديهاش. انا غنسميك اليوم ارخص خياطة في المغرب صافي غنسميك. الله يعطيك الصحة، الله يعطيك الصحة. الناس يعني حنا انسان مع دراوش، ومن عند دراوش هما يلبسوا كلشي يلبس طبقه، الحمد لله الله يقنعنا بالله، الحمد لله ما شاء الله. فيديو الصراحة انا فرحانة ليه والله، الحمد لله. الله يعطيك الخير، فرحانة كتقول والله واخا شوية دايرة، ولكن الحمد لله الحمد لله. والله الا فيديو زوينة البنات، واثمنه وسلعه غزاله. راه الكريب البنات، شو الكريب هذا وبهاد الخديمه و400 درهم بصحتكم. ونشوفوا ان شاء الله موديلات اخرين. هادو في صاله مخزنيه، ما قلناش المقاسات امينه، كيلبسوا هادو standard، اللي مخزني كامل standard كيلبس standard. يلا نشوفوا ان شاء الله تشكيلات اخرين. دابا اخرى البنات، شوفوا ما شاء الله الموديل، موديلين سيك في موديل اليوم. هذه جات بالكريب حتى هي كيف ما كتشوفوا، كاينه طريزه هنايا في الكم، كاينه الخديمه ديال البرشمان، ها هي بالطرسان رقيق. شوفوا كاينه الطريزه كذلك لتحت، ها هي. هذا الموديل كنا خدمنا فيه وكنلقى اقبال. دابا بدلتي الطرزه، بدلت الطرزه، الناس بغاو هكا الطرزه في الكتيفات والطرزه لتحت كذلك. شفتوا الموديل؟ وهذه حتى هي فيها واحد التلوينه، كنعقل bien sûr كنعقل انا الحاجة اللي صورتها راه من شوفوا هذا اللوين بالاخضر، هذا ال orange بالاخضر ملكي كيفاش جات واعرة. يا الصراحة انا ما كرهتش نلبسهم لكم كاملين، ولكن ما يمكنش الفيديو غيجي طويل وحتى الموديل غادي تعيا لينا وما غتكملش، حيت تبارك الله باقا السلعة. ثلاثة ديال اللوينات، اربعة ديال اللوينات، الاخضر، الموف، الاسود اللي لابسه وصال، وهذا اللون ال orange بالاخضر ملكي. هادو 400 درهم. ما شاء الله 400 درهم. المقاسات حتى هما كيتلبسوا حتى من 27 حتى ل 31، من 27 حتى ل 31. وهادو ماشي في صاله مخزنيه، في صاله ال évasé كيف ما لابسه وصال ما شاء الله. نشوفوا تشكيله اخرى، جلابه اخرى البنات حتى هي بالطرز. شوفوا معايا الموديل ما شاء الله. نتوما انا تنحاول نقرب باش تبان لكم. حتى هي مخدومة هكا ب هاد الخديمات هكا بالبرشمان هنايا. شنو هي؟ شوفوا من هنايا الخدمة والطرزه هادي. قلتي لي هاد الطرز فيها la finition كامل complet. هانتوما وهنايا الطريزه. هادو كلهم collection جديدة. شفتوا فيهاش العقيدات في صاله ال évasé ما شاء الله. فيها واحد التلوينه، شوفوا الاسود الكحل درتيه على جوج ديال اللوينات. اييه هانتوما هذا الكحل بداك ال rose، هذا الكحل بالصفر، وهذا الكحل بالاحمر. ها هما شفتوا. بلاتي واحد الدقيقة وصال عاودي حلي لهم الكحل. كاين جوج تلوان بحال بحال. لا هذا بوغدو وهذاك في شكل. ها انتم ها الكحل سيري وصال، ثلاثة د الالوان في ال noir. كاين هذا ال marron هذا حتى هو كيفاش جا الاخضر باش يديروا screen. كاين هذا الباج حتى هو جا زوين، هذا الباج دوك اللوينات. هذا نفس الموديل، هذه بالعقيدات، هادو بالعقيدات هكا كلشي الكريبه البنات ما شاء الله. الطريزه رائعة، انا قربت لكم باش تشوفوا الطريزه كيفاش مخدومة ما شاء الله، جميع التفاصيل. هذا الضريس على هذا الشكل. الثمن امينه 450. هادو جليلبات 450 غير اللي ما بغاش يلبس اليوم. باقي لنا موديل اخر معايا البنات. هذا موديل اخر، هذا العشاق كتكون شي حاجة هكا عامرة باينة، حضوريه حضارية اكثر، حضوريه. شوفوا الخدمة هذه كتجي بحال شكل هنايا، بحال شكل داك التعصاب. يعني الطريزات كيف ما كتشوفوا هنا بحال داك panty-croix. هانتوما الخديمه هذه خدمتيها بالعقيدات وخدمتي حتى هاد السفيفه، يعني مخدومة حتى هي بالصم كيف ما كتشوفوا. الكميمات كذلك، هادو كلهم طريزات الاخرين في الكمبيوتر في جليليبات، يعني ال collection الاخرى ديال امينه. جلابه ما شاء الله كيف ما كتبان، وشي حاجة عاوتاني مستيليه. هانتوما اللوينات، شوفوا الازرق ديالها، ديروا screen. امينه المقاسات باش ما نساوهمش، الموف كلهم تقريبا كنخدمهم حتى 32 31 28 27 حتى ل 31 29 30 31 حتى. بالنسبة لل 3 XL وال 4 راه الموديلات الاولين راه كانوا فيهم المقاسات. هادو كريب وهادو مليفه، الكحل دايرها في المليفه حليه، الكحل في المليفه وهادوك الكريب ياك. هادو اللي بوحدهم اللي في المليفه. هاد ال noir هادو الثمن هادو امينه 450 حتى هما 450 درهم هاد الجليلبات. شوفوا معايا ما شاء الله، ديروا screen. شوفوا جلابه اخرى، جلابه اخرى البنات، خدمة ديال الايد وتا هي في ال solde، حتى هي الثمن ديالي قلت لكم غادي يصدمكم حتى هو. نعطيكم بعدا الموديل. هذه الخدمة ديال الايد، طرز بالايد يا امينه ياك، الزواق بالايد، وهذا الزواق هذا بالبرشمان حتى هو بالايد. اما الخياطة الاخرى بالماكينه كيف ما كتشوفوا. هذا الثوب ديال المليفه هذاك المزيان راه عنده واحد السمية نسيت، راه كنا صورته، المهم ما عقلتش على السمية ديالو. هذا خطير هاد المليفه البنات، فن هاد المليفه هادي. شوفوا الخدمة هنايا سخونة، سخونة حيت مليفه. ها نتوما هذه تلبس العام كامل، تلبس العام كامل، في الصيف في الشتاء في البرد. الفصاله كما خدمتيها في الصاله العادية. والثمن امينه اليوم تاع جلابه بالايد 500 درهم، 10000 ريال البنات. ثمنهم هادو 700 800 900 حتى 1000 درهم. شفتوا البنات 500 درهم فقط. عندنا ثلاثة ديال البياسات، البياسه اللي لابسه وصال، عندنا هادي مليفه كاشمير ياك، هادي مليفه كاشمير بهاد الطرزه البنات. شفتوا هادو ما شاء الله راه كنا خدمنا فيهم، كنا خدمنا فيهم. وهادي بالتنبات حتى هي ب 500، هادي بالتنبات البنات حتى هي ب 500 درهم. ثلاثة ديال البياسات هادو solde 500 درهم، جليلبات خدومين بالايد، طرز اللي بالايد البنات. مرحبا. شوفوا معايا الموديل البنات، موديل واعر هذا ما شاء الله كيفاش جا، وحتى الثمن ديالو غيعجبكم. شوف الراندا كيفاش جات، راندا على شعرها، نتوما جات بالضرس. المهم انا على شعرها ما عرفتش، راندا على شعرها، الحريفيات اللي غيعرفوا راندا رقيقه على شعرها، مخدومة بالتنبات. شوفوا دائما، شوفوا ال finition ديال شو نتوما كلها ملاقيه بالراندا طريوسه نبات. الثوب ال crêpe double face كيف ما كتشوفوا ما شاء الله. جلابه هذا الموديل كنا خدمنا تقريبا بحالو، بدلتي غير الطريزات. كنلقى اقبال، ما كلشي بغاة، كلشي كيسول عليه. درنا فيه تلوينه نشوفوها اللي فيها هذا ال rose هذا. شوفوا معايا شي بان لكم. البنات قلت لكم كلها ملاقيه بالراندا، غير الجناب اللي ما ملاقيينش بالراندا للامانة فقط، باش ما تقولوش لطيفة كذبات علينا. هانتوما كلها الكتاف، غير هنايا في الجناب اللي ما ملاقياش بالراندا. فيها ال gris اي مزيان باش بصح تنقصي وتزيدي. هانتوما الموف، فيها الموف، فيها هاد ال gris بداك، حيت دابا هذاك ال crêpe deux faces كتمشي على ال face الاخر كتخدمي عليه. شوفوا الخضر هنايا كذلك تبارك الله الالوان. هانتوما كاين هاد الاخضر هذا حتى هو بال rose ما شاء الله. هادو هما اللوينات. نعاودو نحلو اللوينات باش يشوفوا، المهم حيت باش يركزوا. اللون اللي عند وصال ديروا screen. كاين ال rose، كاين هاد الاخضر، كاين ال gris، وكاين الموف. هانتوما اللوينات نتمنى يبانوا لكم. امينه المقاسات حتى هادو كيتلبسوا حتى 32 حتى 32 بحال اللي لابسه وصال. كلشي غيبغي اللي لابسه وصال. كلهم زوين. شحال اللي لابسه وصال؟ المهم نقولوا حتى 29، حتى 29 البنات ما شاء الله. هما راه كلهم راه اي لون تلبس. شنو هادي ديروا؟ لبسوا لهم لون اخر، لان اي لون البنات تلبس هادي يبان زوين، لان الحاجة حتى كتلبس عاد كتبان. نقولوا الثمن 600 درهم. 600 درهم البنات، الراندا والتنبات وال crêpe deux faces و 600 درهم. متاكدين هاد الثمن ما يلقاوهش، هاد الموديل ما تلقاوهش من غير عند امينه. ما شاء الله كتخدم العدد امينه باش كتنقص لكم الثمن البنات. تشوفوا ان شاء الله موديل اخر، نبينوا لكم موديل اخر ملبوس، ماشي موديل لون اخر، ما تديوش عليا. المهم قبلوا البنات اخرى البنات. والجلابه ديال التنبات مع هاد اللون كي جات ما شاء الله رائعة. شوفوا معايا، هذه مخدومة بالتنبات بالخدمة ديال المعلم، يعني بالعين وعقده. كتجي هاد الطريزه هذه هنا، الكريب دائما. شوفوا الكريب ديال كوريا، الدرس الخدمة. شوفوا معايا كيفاش كتكون مخدومة. هذه خدمتيهم بفصاله العادية ال évasé كنقولوا، فتيحات في الجناب ما شاء الله، مخزاني كيفاش هماويه. نشوفوا اللوينات اللي عندنا في التنبات ونوريكم التنبات بالنسبة للناس. كنقول لكم مالين الدار عارفين التنبات د امينه، والناس الجداد نشوفوا التنبات. شوفوا معايا التنبات هذا بالتنبات بسنيده، يعني اغلى حجر ولا عقيق ديال التنبات. شوف ورقيق، وهنايا التنبات من الداخل، دقه على الدقة، اللون على اللون. بغيت غير شي مرة نقلب هكا ونلقى شي défaut عند امينه، ما كاين ولا غلطه. ها نتوما شوف ما شاء الله التنبات كيفاش داير اللون باللون. سنيده اللي ما تيكحلش، كيبقى دائما فيه ديك اللمعة. عندنا الاسود، عندنا الموف، كاين كحل اخر هذا فيه طريزه هنا وطريزه لتحت. هادو كلهم يتلبسوا البنات يبانوا روعه، حيت الحاجة معلقه ماشي هي. شوفوا معايا هاد الموف كي جا ما شاء الله غزال. وكاين اللي مخدومين بالصم وكاين اللي مخدومين بالحرير. شدي من عندها راه ثقيل عليها امينه. هانتوما خلي باش يديروا screen نعاود لكم. هانتوما هذا الاخضر هذا والطريزه اللي فيه ولا الرشيمه اللي فيه واللون د الحرير. هذه حتى هي الموف والرشيمه اللي فيها واللون د الحرير. هذه حتى هي الكحل، الرشيمه اللي فيها وبالحرير، وهذه بالصم حتى هي الكحل والرشيمه ديالها. بالنسبة لمقاسات امينه هما كيتلبسوا حتى 32 من 27 28 حتى 32. وكاين هاد اللوي اللي لابسه وصال ما شاء الله، يعني اللون عاوتاني جديد، لون مميز. عارفاكم كلكم غيعجبكم هاد اللون، ولكن البنات صدقوني اللوينات كلهم غزالين. كاينه شي حاجة مورايا؟ اييه نشوفها. قلت لكم واش كاينه شي حاجة مورايا. ها هي البنات هاد الاخضر هذا وفيه الصم، مخدومة هي بالصم حتى هي ما شاء الله. وهذه مخزانيه، هذه الوحيدة اللي مخزانيه تنظن. حتى الكحله مخزانيه. هذه مخزانيه وهذيك مخزانيه والثمن امينه 600 درهم. 600 درهم جلابه بالتنبات وبالتنبات ديال سنيده، الطوب ديال الحجر غير 600 درهم. ما تلقاوش هاد الاثمنه. من غير عند امينه، ما تلقاوش هاد الاثمنه من غير عند امينه، جات هي هذيك. ما شاء الله. نشوفوا موديل اخرى البنات بالتنبات رائعة. شوفوا معايا الموديل ما شاء الله، واللون كذلك، هذه كلها بالتنبات يعني ما مخدوماش بالخدمة ديال المعلم نهائيا. شوفوا معايا الرشيمه كيفاش كتجي، رشيمه حتى الحطه د الرشيمه جات زوينة مستيليه كلها بهذاك المهرس، ياك داك المهرس تنبات بالمهرس، الفصاله مخزنيه ما شاء الله. شوفوا التشكيلة جات خطيرة، وهذا اللون ما شاء الله. شوفوا الالوان اللي فيها البنات، راه التنبات راكم عارفين وبلا ما نقلب لكم كيفاش داير. شوفوا هاد الكحله هذه كيفاش جات ما شاء الله. شوفوا ال noir، سيروا شوية لهي وصال باش يبان ليهم. شوفوا ما شاء الله هاد اللون خطير. امينه هاد اللون. شوفوا هاد اللوين هذا حتى هو هاد ال gris وبرشيمات كذلك. شوفوا الرشمه اللي هازه امينه وال marron اخر. ها انتم تبارك الله ما شاء الله جليلبات. والثمن امينه 700 درهم. هادو عامرين الرشيمات ديال امينه خليك. شوفوا هادو عامرين 1000 درهم البنات باش كنا تنبيعوا هادو في البدايات في الشطيبه، عقلتي ملي قلت لك نقصي الثمن باش الناس تستافد وانت تستافدي كذلك تبيعي اكثر ما شاء الله. ديال 1000 درهم فقط 700 درهم. المقاسات امينه كيتلبسوا من ال médium حتى لل double XL، من ال médium حتى لل double XL هادو لانهم مخزنيين ما شاء الله. screen ونشوفوا ندوزو ل deux pièces دابا. Deux pièces ان شاء الله، جلابه deux pièces. شوفوا معايا deux pièces البنات، شي عروسه ان شاء الله. لبسنا الابيض باش العريسات ديالنا. شوفوا هذه الثليجه قالت لي امينه عاوتاني الجديد المنبته، راني صباح انا كندير هكا هادشي واش تحيد. لا المنبته الفري، المنبته هذه. شوفوا خدمة جليليبه فيها الطريزه بالصم الابيض. العريسات ديالنا ما شاء الله. هانتوما شوفوا كلبتي جلابه بوحدها وتستغلي حتى هذاك السليهام تستغليه مع حويجات اخرين. هانتوما الكميمات كيف ما شفتوا الكميمات درتي هادو القميص القصار باش تبان الطريزه. وهنايا الصمه البنات فصاله ال évasé هذه. شوفوا جليليبات و deux pièces. والثمن البنات حتى هو رائع. امينه قول لهم الثمن 700 درهم البنات، 14000 ريال. هذه الملبسه غالية déjà غالية، اللي جابو وحدها راه دايرة الثمن. شوفوا هذا السيال هذا هانتوما حتى هي نفس الشيء، شفتوا في هذا الحجر خديمه نفس الموديل. هانتوما هذا السيال هذا فيها الاصفر ما شاء الله، تيحمق الاصفر ديالها حتى هو، اللهم بارك. شوف ما شاء الله زوين الاصفر، فيها البوردو الاحمر وال bleu marine جبديهم. اختفت الثليجه، هذه الثليجه ما منبتاش. هذه ما منبتاش، وهذيك اللي لابسه وصال منبته. شوفوا ال bleu roi ما شاء الله كيفاش داير، وهو على هذا الموف. ها انتم ما شاء الله برعاتكم امينه اليوم ياك البنات. قولوا لي في التعاليق كي جاكم الفيديو ديال اليوم والاثمنه. ديروا screen الاي لون عجبكم. 700 درهم. المقاسات امينه لبستو مثلا 32 حتى 32 تنعنيو بها هي 3 XL ياك ما شاء الله. screen البنات. ندوزو للقفيطنات. نوريكم واحد الموديلات القفيطنات ما شاء الله. شوفوا معايا البنات هاد deux pièces كي جات ما شاء الله خطيرة بالشبيكه. شوفوا معايا الموديل وتا الثمن حتى هو تيحمق. شوفوا style كيفاش جات من هنايا بحال هكا، هاد ال col الكميمات، ودارتها امينه جلابه قصيرة والشبيكه ولا داك الدونتيل القميص كامل. هانتوما ما شاء الله كيفاش جات في اللبسه، جلابه هماويه شو كتحمق. هذا بالثوب جوهره. طايح. شوفوا التويب كيفاش داير ما شاء الله. والثمن امينه 500 درهم. 500 درهم جلابه deux pièces البنات ما شاء الله. عندنا فيها اييه نص الجزائري بالشبيكه كاملة ديالها. كاين هذه والموف غيدخلوا اللوينات ديالها ان شاء الله، غيدخلوا اللوينات ديالها. دابا اللي متوفر كاين هذا اللون هذا. بالنسبة للبنات لهذا الموديل الموف ديالو راه كاين، غير باقي ما جاش من المصبانه، جا غادي نصورو ما جاش. المهم راه كاين لون اخر، غير كاينين لوينات اخرين كيوجدوا. يتواصلوا معايا الا بغاو الفيديو ان شاء الله. على ما تحت الفيديو ان شاء الله غادي يكونوا اللوينات، واحد اليومين ورا الفيديو غيكونوا اللوينات. تواصلوا مع امينه لان الموديل لان موديل رائع وجد لي غير pièce باش وريناه لكم، حتى الناس اللي بغات ت commander عليهم مرحبا. ونشوفوا deux pièces اخرين ان شاء الله. البنات راها جات من المصبانه باش نوريها لكم كما وعدتكم. هذه الموف في الموف بحال اللي كانت لابسه وصال. اللي عجبها هذا اللون حتى هو مرحبا. المقاس ديالها امينه حتى هو تيلبس حتى 30 في حتى 30 32 في. وغندوزو للقفيطنه تاع البنات، واول قفطان والثمن غادي يصدمكم في هذا القفطان هذا اللي الكلوشه البنات. شوفوا الكلوش ديالو ما شاء الله بالخرطه البنات. قول لهم الثمن 300 درهم. تستاهلوا ما شاء الله. شوف هذا واحد القفطان عجيب، شري شوية لي باش يبان لهم وصال. ما شاء الله. هذا بالنسبة حيت علاش حزمناه، لان وصال جاها كبير. هذا تيلبس 3 XL وفيه الخرطات، يعني الخرطات اللي كيعطيو هذا العرض هذا، يعني هذه اللي كتلبس 3 وكتلبس 4 غادي يجيها خطير بلا حزام، واللي بحال اللي خداتو ضعيفة بحال وصال غادي تحزمو خطير خطير la coupe ديالو. شوف ها نتوما شو ما شاء الله، التصوير ما عطيش حقه لانه فيه. نشوفوا هنايا امينه، ها نتوما شنو علاش كنهضر، الخرطة جات فيه هاد الخرطة. شوفوا العرض ديالو ما شاء الله. هذا واحد ال commande كانت خدمته امينه وبقاو لها جوج بياسات. شحال دوزتيهم هادو؟ شحال بعتيهم في 600 درهم؟ 600 درهم البنات هادو باش تباعوا، حيت واحد la commande صوباتو وبقاو فيه هاد الجوج 600 درهم باش تباع. دابا الجوج بياسات للمتابعات اللي غتستافد بهم ما شاء الله 6000 ريال. والكريب والسفيفه، كريب د كوريا امينه، هذا كريب د كوريا البنات، والسفيفه و600 درهم، ضغط 300 درهم، 6000 ريال. شوفوا الاناقة ما شاء الله. عندنا في جوج الالوان، في هذا الازرق اللي لابسه وصال، وفي هذا ال rose. المقاسات بجوجهم 3 XL، 3 و 4 XL. غتبرعوا في هاد القفيطنات جوج بياسات اللي مكتبه ليها شي حاجة تلبس. واخا كبير على وصال ما شاء الله جاو. اي الله يعطيك الصحة. ها نتوما ما شاء الله خدمة زوينة متقونه والثوب. اليوم فيديو خاصو الصراحة ثاني يوصل المليون هذا الفيديو هذا. الله يعطيك الخير. نشوفوا موديل اخر ان شاء الله. وهادو حتى هما البنات قفيطنات ما شاء الله ولا قميص. اييه شوفوا هادو هكا بلا حزام، style جديد عاوتاني، كتهبط ديك الرشيمه حتى لتحت، الكميمات العقيدات بالصم وبالالوان. الكميمات درتي فيهم تليجه نتوما مقبوطين بلاستيك bouffants، فتيحات في الجناب كذلك. هانتوما style ما شاء الله، دائما كتفاجئينا بالجديد امينه. ال col كيجي V، نتوما اللبسه ما شاء الله كيفاش جات انيقه. ال col V كما كتبان، شوفوا عن بعد كيفاش كتبان الرشيمه، وفيها تلوينه. شوفوا الالوان، عندنا فيها الاصفر، شوفوا هذا الخضر هذا ما شاء الله، كاين الموف ها هو، كاين ال ciel، كاين هذا ال vert هذا، وكاين الاحمر وال noir وباقي الالوان. كاين هذا ال ciel هذا والابيض. العريسات ديالنا شدي من عندها باش يبان لهم عاوتاني الالوان. هانتوما عاودوا ديروا screen اللي عجبها شي لون. نتوما هاد ال ciel، كاين هاد الموف، كاين هاد الاخضر حتى هو رائع ما شاء الله، كاين الابيض للعريسات ديالنا، كاين هاد الخضيضر هذا، وكاين الاسود. الاسود حيدي الحزامات امينه يبان لهم، تبان لهم الرشيمه، غير علقي وصال تقال عليك. شوفوا نتوما الاسود ديالو كيفاش جا، والاحمر وهاد ال bleu، و500 درهم. 500 درهم هاد القفيطنه تاع البنات. قفيطين ديال الراندا البنات حتى هو اليوم ما شاء الله. شوفوا معايا بعدا جوهره كيفاش دايرة، شوف ما شاء الله جوهره كيفاش دايرة، مخدومة بتاج حتى لتحت بالصم، باندا عريضة، الكميمات كذلك ما شاء الله بالحزام ديالو كلوش. الثمن ديالو امينه 500 درهم. 500 درهم هذا القفطان هذا. عندنا جوج الالوان فيه، عندنا هذا ال saumon وعندنا الموف. عندنا الموف، الموف ما فيش الحزام ديالو، لا الموف بلا حزام. اييه الحزام ديالو هذا بلاش، وهذا فيه الحزام ديالو. بقات عندنا بياسه وحده البنات اللي كتبت ليها توريها امينه ديال 400 درهم، حيت هذه فيها سفيفه رقيقه ماشي باندا، الباندا ديال الثليجه جوهره. هذه جوهره تخلطوا ليا دابا، اللي لابسه بحال وصال واللي هازه امينه الباندا العريضة، وهذه جوهره باندا رقيقه. هذه ب 400 درهم، وهادو بجوج البنات ب 500 درهم. المقاسات امينه يلبسوا حتى 32 حتى 32. وصال شنو لابسه؟ 32. ها انتم العرض ديالها البنات 500 درهم هاد القفيطنات هادو. شوفوا معايا البنات هاد الموديل ما شاء الله. واعر. هذا كنا خدمنا فيه ما شاء الله. اي ولقى اقبال، زعما انا خدامه معك امينه، خدامين كاملين. البنات قفطان خطير، شوفوا الكميمات style ديالو كيفاش جا بالصديفات، يعني style رومي ما شاء الله. خرجنا على داك المعتاد اللي كنعرفوا الكميمات بلاستيك ولا الكميمات مقبوطين، وبالتنبات مخدوم بالتنبات، ويعني والصديفات حتى لتحت في بلاصة العقيدات، ولتحت الكلوش ديال تليجه. شوفوا معايا القفيطين كي جا ما شاء الله، اميره صافي ما شاء الله عليك. شوفوا معايا الموديل تيحمق، ماشي كان مهم عجبني انا عجبني منين شفتو عجبني كنشكر فيه ما شاء الله. عندنا فيهم الوينات ولكن الاحمر خطير، الالوان راه حداك امينه، داخت امينه. كاين الالوان فيه. شوفوا الموف هذا كنا خدمنا فيه واحد التشكيلة فيها الابيض فيها الصفر والابيض. شحال خدمتي في داك ال blanc cassé؟ ال blanc cassé تبارك الله كانت خدمت فيه امينه العداد. شوفوا الموف دابا خدمنا فيه العداد. الحمد لله الحمد لله. تحية للمتابعة ديالي في السويد ناديه، ياك ناديه تحية لكبيرة، وبصحتك وبراحتك، وشكرا على الكلام الزوين في حق الله يحفظك ليا ما شاء الله عليك حتى نتيا. شوفوا معايا البنات اللون الاخر الموف، هاد اللوين هذا عاودينا اللوينات وصال. شوفوا المقاسات امينه ما شاء الله. بالنسبة لناديه ماشي في السويد، في المانيا، في المانيا كنعتذر ناديه، المانيا ماشي السويد، ساكنة في المانيا. مرحبا، شوفوا من هذا المنبر مرحبا بالمتابعات ديالي والمتابعين كاملين فين ما كانوا فوق كنقولوا فوق الكره الارضية، الله يحفظكم ليا، وشكرا لكم بزاف على كلامكم الزوين. والصراحة من التعاليق ديال البارح فعلا عرفت المعزه ديالي عندكم، شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، راكم في القلب واخا ما تنعرفكمش، ولكن المتابعين ديالي كنفتخر بكم واحد الافتخار ما تصوروش. ملي كنمشي لشي محل كنقول له شوف المتابعين ديالي راه راقيين، راني كنفتخر بكم الله يحفظكم ليا. الحمد لله بالشهادات ديالكم نتوما اللي كتعاملوا معاهم، الله يحفظهم ليا، ودائما الله يلاقينا ما احسن منا يا ربي. ونشوفوا اخر موديل اليوم، ياك مازال جوج قفيطنات باقي عندنا التنبات، واليوم المبره ان شاء الله، وقفيطنات حتى بالتنبات ما شاء الله. شوفوا معايا هانتوما تنبات في الكميمات، تنبات في الصدر. شوفوا معايا التنبات البنات، قلبي لنا وصل هكا باش يبان لهم، لا شوفوا التنبات كيفاش داير، يعني كيبان بحال هنا كاين العقيق ما شاء الله. الله يعطي الصحة للبنات ما شاء الله عليهم، الله يعطيهم صحيحتهم ويخلي لهم ضوء عويناتهم. شوفوا ما شاء الله تبارك الله على الصنايعيات ديال امينه، تحية كبيرة لكم من قناة العثمانيات، الله يعطيكم صحيحتكم ما شاء الله تبارك الرحمن، يعني خدمة غزاله. شوفوا القفيطين البنات كلهم مخدوم هكا بسفيفه بالصم، فتيحات، لبسنا لكم الاسود ملك الالوان ما شاء الله. عندنا الاحمر بالمضمه ديالو 700 درهم، انا قلت لهم الثمن المضمه ديال السقلي ديال المرمى بهذا البخوش 700 درهم. القفطان كاملة البنات هذا بالتنبات وبالكريب كيف ما كتشوفوا 700 درهم، ثمن ما يمكنش تلقاوه يستحيل. شوفوا المطارد كي جا، شوفوا الرشيمه ديالو، والاحمر ثلاثة البياسات باقين، ها نتوما خمسة ديال البياسات. الابيض العريسات ديالنا، هاد ال orange هذا عاوتاني دارت ليه style اخر في الرشيمه ما شاء الله. المقاسات امينه لبسوا حتى 32 حتى 32 في الصدر، يعني من 27 28 حتى ل 32. بالنسبة لل petite taille ما يخافوش، كتكون كيتحزم والكتاف كيكونوا مقادين ما شاء الله. يعني كنتي petite taille grande taille غيجيك القفيطين 700 درهم البنات، اللي ما بغاش يلبس. نختموها ان شاء الله بهذا الفيديو بهذا القفطان البنات، حيت ما شاء الله الشتيوه ما شاء الله تبارك الرحمن كتصب واحد الشتيوه، الله يعطينا على قد النفع ما شاء الله. غنختموا بها ان شاء الله بالشتيوه وبالقفطان. امينه هذا قفطان مبرة بال doublure ما شاء الله ب la soie. ها انتم انا غير قالبه لكم الكمام، قلبي لهم لكم ها انتم انا غير قالبه لكم يعني حتى هو تيجي هكا فيه هاد التنبات هذا وفيه التعصاب كيف ما كتشوفوا ما شاء الله. ها انتم القفطان كيف ما جا ما شاء الله. الثمن امينه ديال هاد القفطان هذا 700 درهم، ودرتي فيه حتى هو لوينات وشكيلات. شو القفطان ما شاء الله. دابا هادو قلتي لي هما ال tendance مؤخرا، دابا هاد القفيطنات بالمبره، وهذه ماشي اي مبره، ديك المبره شنو هذه التاج، مبره ديك الثقيلة ديال القفيطنات. شوفوا ها انتم التلوينه ما شاء الله. سيري امينه. كاين هذا الموف هذا بال rose، ها هو حيت ثقالين هادو، غيديروا screen دغيا البنات. كاين هذا الاخضر ملكي بهاد الرشيمه هادي، هادو البنات حتى تيتلبسوا عاد تيبانوا، يعني هكا في التعلاق ما باينينش. هذا ال doublure ديالو في الشيبي وحتى تنبات منبت بالشيبي. هاد الاخضر هذا مخدوم بهاد ال rose fuchsia ولا داك ال rose inouï، نفس اللون برشمه اخرى. ديروا screen. المقاسات امينه حتى هو 32، حتى المقاس 32 27 28 حتى 32. خضر برشمه اخرى والموف ما شاء الله. والثمن 700 درهم هاد القفيطنات. 700 درهم بال doublure، ها كي كتشوفوا ال doublure. اي ما شاء الله. التعصاب، خدمة ديال التعصاب ماشي ال quatre fils بوحدو، التعصاب مع التنبات السقلي راه الحر ما شاء الله. و700 درهم قفيطنات. هادو الطلب المتابعات قالوا لك صوبي لنا هاد القفيطنات ودارت فيهم هاد التلوينه هادي. البنات لهنا غادي نختموا ان شاء الله. شكرا امينه، فيديو كان زوين، صراحة اثمنه زوينين والجودة ما شاء الله عليك. شكرا وصال، عذبناك معنا الله يرضي عليك. متابعين لهنا ان شاء الله غنقول لكم بسلامه، الفيديو جاي ان شاء الله في امان الله وحفظه. البنات عافاكم ما تنساوناش بالدعوات، دعواتكم الله يجزيكم بخير، لان دعوه 40 دعوه مستجابة. وشكرا لكم امينه، بسلامه بسلامه ان شاء الله. بالنسبة للطريق انا طلعت من الطلعة ديال عين حروده المطار، يعني بالنسبة للناس اللي جايين من كازا، حيت كتطلع ضروري غتطلعوا ديروا هاد ال rond-point هادي عاد كترجعوا تهبطوا. بالنسبة للناس اللي غتجي في السيارة غادي تعرف، يعني غادي تطلعوا ديروا ال rond-point عاد نرجع نهبط. انا ملي خارج هاد الكاميو من هنايا غادي تدخلوا وغتطلعوا ديروا ال rond-point وغتهبطوا. حنا هابطين كتبان ليا هاد مجموعة مدارس زناته، نور زناته كيف ما كتشوفوا هي هادي نور زناته. غادي يبان لكم هنا التجاري، هنا الطاكسيات كنظن ديال البرنوصي اللي كيجيبوه من البرنوصي، يعني غندخل مع الزنقة ديال التجاري، الزنقة غير كندور للزنقه التجاري. ها هي هنا قرض الفلاحي، كاينه التسهيلات، غادي ندور en face مع التسهيلات على يدي اليمين ها المحل ديال امينه. مرحبا.